ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا جاي اتكلم على اليوم الكروي الفاشل بنسبة 200%. اول حاجة، خسارة منتخب الاولمبي من منتخب المغرب بنتيجة 6-0. تاني حاجة طبعا فوز الاهلي قدام سموحة، وكده يبقى هو بطل الدوري لسنة 2024. ليه انا بقول ان هو يوم كروي فاشل؟ هنعرف دلوقتي. يلا بينا. اول حاجه اتكلم عنها هي خساره المنتخب الاولمبي قدام المغرب. بصوا يا جماعه، عشان ما نضحكش على بعض وما نقعدش ندلس ونقول كلام. اول حاجه، تعال نبدا من الاول، من اول خالص، قبل المعسكر. يعني ايه اتحاد الكوره يكلم الانديه يقول لهم انا عايز لعيبه، ويقولوا له مش باعتين حاجه؟ بصوا، هو النوادي مش هقول لكم انها حقها، بس هي ليها حق. ليه؟ لانك اصلا الدوري بتاعك لسه ما خلصش. خدوا بالكم يا جماعه، بس عشان ايه محدش يجي يقول لي انت بتدافع عن فرقه او بتدافع عن حاجه عشان المنتخب. لا بالعكس، انا اكتر انسان ضد اللي حصل قدام المنتخب الاولمبي ده. مهما حصل، مهما حصل، مفيش حاجه تقف قدام مصلحه المنتخب. انا اهلاوي ومبسوط ان احنا خدنا الدوري، ومبسوط بالنتائج اللي الاهلي كسبها بسبب اللعيبه اللي معاه. بس برضه يعني ايه؟ يعني ايه انت عندك دوري لحد يوم امبارح 8 اغسطس؟ يعني ايه عندك لسه الدوري شغال؟ يعني ايه عندك لسه الدوري شغال؟ يا جدعان احنا يوم 16، يوم 16 8 اول ماتش في الدوري الانجليزي الموسم الجديد. ماتش مانشستر يونايتد وفولهام. يعني انت عندك الدوري لسه شغال. دي اول حاجه، دي اصلا السبب في اللي حصل ده كله. هو موضوع تاجيل الدوري، موضوع ان الدوري عندك بايظ. فيا جدعان ما نجيش نلوم الانديه بس على اللي حصل. لا لا لا، في ناس كتير لازم تتلام على الموضوع ده. احنا منظومه الكره عندنا منظوره فاشله مليون في الميه كلها، سواء اعلام، اتحاد كوره، رابطه، رؤساء انديه، كل حاجه فاشله. انا نفسي افهم دلوقتي، انت كاتحاد كوره ازاي مش بسيستم اجندتك، او مش بسيستم الدنيا، انك عندك منتخب اولمبي المفروض ان في لعيبه المنتخب الاولمبي هيطلبها. المفروض اللعيبه دي تكون مع المنتخب، سواء من الاهلي، من بيراميدز، من الزمالك، من اسماعيلي، من المصري، من اتحاد سكندري، من اي حته، من ليفربول، من اي حته خلقها ربنا، من اي نادي على وجه الارض. مفروض انت بتشوف من قبل المعسكر بفتره، بتشوف المدرب محتاج ايه بالظبط ومحتاج مين، وتبدا تكلم اللعيبه، تبدا تكلم الانديه بتاعتها. يعني انت دلوقتي الامكانيات اللي عندك كده هي الامكانيات اللي في المنتخب اللي عندك دلوقتي هي كده. مصيبه مصيبه لما يبقى ما عندكش بدايل للباك رايت. الباك رايت احمد عيد اتصاب، نزل مكانه محمد شحاته اللي هو اصلا نص ملعب، ما بقاش عندك حل انك تنزل حد في نص الملعب، لان محمود صابر اللي انت بتنزله من على الدكه بقى اساسي. كريم الدبيس مثلا لا قدر الله لو تعور ونزل مكانه كوكا، مين اللي هينزل في نص الملعب مكان كوكا؟ ده لو كان كوكا باك ليفت اصلا. يعني ايه لما يبقى عمر فايق اتطرد يبقى انت البديل بتاعك محمد طارق. بص انا مش هلوم عليه يا جدعان، بس دي امكانيات اللعيب. ده مش لعيب يروح منتخب مصر. تمام تمام. هل ده السؤال المهم، هل في حد من المنتخب المصري الاولمبي دخل على المنتخب؟ الاجابه قطعا لا. مفيش حد في المنتخب الاولمبي دخل على المنتخب بنقطه عرض. دي امكانياتهم يا جدعان.
انت اللي كاتحاد كوره ما عرفتش توفر لهم الظروف، ولا اللعيبه ولا الامكانيات ولا اي حاجه. فما تجيش بعد كده تلوم المدرب وتلوم اللعيبه ان ده كان الكارثه. لا لا لا، الكارثه اكبر من كده بكتير. الكارثه منك انت كاتحاد كوره. انت كاتحاد كوره ما عرفتش تجيب المنتخب ده لعيبته. انت اصلا اتحاد كوره مهزوز. يعني انت اجلت للاهلي عشان ماتشات افريقيا، واجلت للزمالك عشان ماتشات افريقيا، وقلنا يا جماعه عايزين نعمل موسم استثنائي، لازم نعمل موسم استثنائي ان احنا نتنيل نعمل الدوري من دور واحد، او نقلل عدد اللعيبه اللي في الدوري، عدد الانديه اللي في الدوري، عشان نظبط الدوري بتاعنا، يبقى عندنا هيبدا امتى وينتهي امتى. لكن الحبشتكنات اللي انت بتعملها دي ما تنفعش. وغير كده انت عندك في الدوري من الدور، يعني بيجي على شهر واحد او قبل كده بيقول لك ابعت لنا القايمه اللي رايحه افريقيا للموسم اللي بعديه. انت بتديله قايمه للي دلوقتي. يعني انت ممكن يبقى عندك الاول بيراميدز اسماعيلي زمالك، بيراميدز اسماعيلي زمالك، هما في اول 3 مراكز. تودي زمالك وبيراميدز، تودي زمالك وبيراميدز افريقيا، واسماعيلي كونفدراليه، والموسم ما خلص. طب ما انت عندك في ناس بتنافس الاهلي، وعندك كذا فرقه ممكن تلاقيها هي مركز ثالث او ثاني، انت ايش عرفك؟ ويبقى في مؤجلات بسببك، وفي تعطيل دوري بسببك، في تاخير دوري بسببك. ما عندك انت شخصيا ما عندكش الاجنده بتاعت افريقيا، ما بتظبطش الدوري بتاعك على اجنده افريقيا. فما تجيش تقول الاهلي السبب، ما تجيش تقول ان الزمالك السبب، احنا اجلنا لكم عشان خاطر انك عايزينك تاخد بطوله. مفيش الكلام ده. دي غلطتك انت من الاول. الحاج عامر حسين اللي بيعمل جدول الدوري، فين حضرتك من الموضوع ده؟ فينك انت من موضوع مواعيد الدوري؟ فينك انت من اجنده افريقيا، مواعيد مباريات افريقيا؟ فينك؟ طب المفروض بتاخد كل ده تشوف شوف انديه مصر، شوف انديه مصر ماتشاتها امتى في بطوله ايه، وبتظبط الجدول على كده. يعني انت تتفرج على الدوريات بره، ما الدوريات بره انت بتلعب سبت، تلعب 3 دوري ابطال ليه وبيخلص في الميعاد بتاعهم، مع ان في مؤجلات عادي بيحصل لها مؤجلات سبحان الله وبتخلص في ميعادها. اشمعنى انت الدوري الوحيد اللي كده؟ ليه؟ لانك منظومه فاسده. ليه؟ لانك بوسايط. ليه؟ لان الانديه راكباك. انت مفيش نادي غير وهو راكبك، ولا رابطه عارفه تعمل حاجه، ولا اتحاد كوره عارف يعمل حاجه. مش عارفين تجيبوا مدير كوره للاتحاد ماشي بما يرضي الله، او مدير كوره للمنتخب ماشي بما يرضي الله. الموضوع بجد يضايق. انت بص امبارح، اتفرج على امبارح اللي حصل. انت بتلعب ماتش، اول 5 دقايق زيزو طلع مصاب. ليه؟ لانه بقاله انت بتلعب وبقالك 3 ماتشات مصاب، لانك ما عندكش غيره. مع احترامي لمصطفى سعد ميسي، مع احترامي لاي لعيب في المنتخب، مفيش حد في المنتخب يعرف يعوض زيزو من الاسامي اللي عندك. انت اصلا رايح ناقص. انت اصلا رايح ناقص، انه مش لاقيين تالت ياخدوه. مفيش حد عايز يروح. ليه؟ عشان اتحاد الكوره ما عندوش شخصيه. تاني حاجه اتحاد الكوره هو السبب في تاجيلات الدوري. ويجي يقول لك احنا هنبعت بس اللعيبه الاولمبيه. مش الكلام ده. انت كاتحاد كوره كان عندك حل من الاثنين، يا تودي اللعيبه اجبار، يا التاني تاجل الدوري زي ما كنت بتاجله قبل كده، زي ما كنت بتاجل للاهلي، زي ما كنت بتاجل للزمالك، زي ما كنت بتاجل لاي فرقه. مش ده منتخبك برضو؟ ده منتخب مصر، ده منتخب مصر الاولمبي. ده المفروض رايح يلعب لك في الاولمبيه، هجيب لك ميداليه اولمبيه. وخد بالك معلومه ان الفساد ده في المنظومه كلها، حتى منظومه كره اليد اتفرج. نفس الفكره منظومه كره اليد، مع انها منظومه انضف منك بكتير بكتير، فرق شاسع بينك وبينها.
فرق شاسع قسما بالله بينك وبينها. وايه اللي بيحصل؟ نفس القرف. ليه؟ لان المنظومه كلها بتاعت الرياضه في مصر منظومه فاشله. فما تجيش تطلب من حد في المنظومه الفاشله دي تقول له اعمل حاجه. لا لا، انسى انسى انسى. انت عشان تعمل حاجه بتطلع بره. مين عندك اللي نجح؟ صلاح بره، نني بره، مرموش بره، مصطفى محمد بره، سام مرسي كابتن ابسوتش تاون بره. افكرك بقى قبليه ميدو كان بره، عمرو زكي بره، حسام غالي طلع بره. كل اي حد بينجح بيطلع بره. لانك ايه؟ لانك منظومه فاشله. محدش عايز ينجح عندك، محدش عارف ينجح عندك. محدش عارف ينجح عندك طول ما انت ماشي بالوسايط، طول ما انت ماشي بالحب، طول ما انت ماشي بفكره ان الانديه اعلى مني. ده الاهلي، ده الزمالك، ده بيراميدز، ده مش عارف، ده الاسماعيلي. مش هننجح في اي حاجه طول ما انت بتتعامل كده. والله العظيم الكوره في مصر ما هتنجح. ولا كاس العالم الجاي اتفرج، كاس عالم 26 لو صعدنا ليه هنخرج بفضيحه. بفضيحه اوسخ من فضيحه امبارح. فضيحه امبارح دي منتخب اولمبي وماشي. تعالى بقى اتفرج في كاس العالم اللي ممكن يحصل فيه. وانت معاك المفروض كوكبه من النجوم. انت معاك صلاح ومعاك مصطفى محمد ومعاك مرموش ومعاك الشناوي ومعاك عبد المنعم اللي رايح نيس ومعاك حمدي فتحي اللي في قطر ومعاك محمد النني اللي هو دلوقتي راح الجزيره انه كان بيلعب في ارسنال. معاك احمد حجازي الاتحاد. تتفرج بقى على الفضيحه ساعتها تبقى عامله ازاي. اتفرج. ليه؟ لان المنظومه 100% اقسم بالله العظيم منظومه زفت، منظومه فاشله، منظومه بايظه. فيها ايه؟ لما نمشي منظومه الكوره دي كلها ونبدا على نضيف من الاول. اتحاد الكوره بالرابطه بالوزاره بكل حد من الجيل القديم يغور في 60,000 داهيه. تبداوا تطلعوا كوادر صغيره. يعني انت عندك محمد بركات اهو ماسك المنتخب الاولمبي. حازم امام اللي جوه المنتخب الاولمبي ممكن، وفي حسام غالي وفي وائل جمعه وفي محمد شوقي. كل دول كانوا في الفتره بتاعت كيروش لحد دلوقتي. ليه ما نمسكش الناس زي دي اتحاد الكوره؟ هتقول لي صغيرين ما عندهمش خبره. يعني اللي عندهم خبره عملوا ايه؟ ولا عارفين يعملوا دوري، ولا عارفين يعملوا كاس، ولا عارفين يعملوا كاس رابطه، ولا حتى تنظيم الماتشات عدل. ولا تأجيل مباريات عدل، ولا جدول عدل، ولا دوري عدل، ولا تصوير عدل، ولا كرة حلوة، ولا استادات نافعة، وحاجة تقرف. فبجد الموضوع ده على منظومة. اللي هيلوم مكلي، اللي هيلوم اللعيبة ده مش هتلاقي عليه غير كلمة ان هو مدلس. انت مدلس عن الحقيقة. الجزء الثاني بقى انا عايز اتكلم فيه كابتن النادي الاهلي محمد الشناوي. بص، ماتش التتويج لما تلاقي نفسك انت واللعيبه واقفين في الملعب لوحدكم، مفيش ولا بني ادم بيحتفل معاكم، ما تطلعش تلوم على الجمهور. لما يبقى الجمهور جاي لك دافع فلوس، الله اعلم سواء ده كان فلوس اكل بيته ولا فلوس عياله ولا فلوس شغله جايبها ازاي ولا مستلف ولا عامل اي حاجه في الدنيا، وبعد كده تدخل اللعيبه تحتفل جوه عشان الجمهور بيطالب الاداره بصفقات عدله وانه يبطل فكره شغل الوكلاء. كان يحيى عطيه الله اللي طلع فضحكم، فضح امير توفيق، قال ان امير توفيق ده بيدخل وكلاء عشان النسبه. يا جدعان حرام عليكم. الجمهور ده سافر لكم لحد اسكندريه. الجمهور ده الله اعلم واخد الفلوس منين. ما ممكن تكون فلوس دواء، ممكن تكون فلوس اكل، ممكن تكون فلوس اي حاجه، ممكن تكون سالف. متداين عشان يجي يتفرج عليك ويحتفل معاك. تيجي انت في ثانيه تدخل اللعيبه جوه وتحتفل مع نفسك. اقسم بالله ما فيكوا راجل غير محمد مجدي قفشه. واقول لكم حاجه، محمد مجدي قفشه اتقالوا قسما بالله اتوقع عليه عقوبه ان هو الوحيد اللي فضل في الملعب. والله لا يعاقبوه وممكن يمشوه عادي. لان احنا منظومه زفت، منظومه زباله برضه.
كل مصر منظومه زباله، كلها بلا استثناء، بلا استثناء، مفيش منظومه كره عدل، كلها زباله، كلها عايزه الحرق، كلها عايزه التنظيف. منظومه الكره في مصر بلا استثناء منظومه فاسده. السلام عليكم.